السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة زهيرة شانيل. الفيديو ديال اليوم بغيت نشارك معكم هاد التلفازة اللي خديت. بالنسبة لهاد التلفازة كاين فيها تخفيضات في مرجان 32 pouces، صراحة زوينة. هذه الجديد اللي خارج دابا، فيها كل شيء، فيها ال numérique، يعني تحتاجوش تشريو numérique ولا المهم فيها كل شيء. خديت هاير هاد الماركة، نصحني بها السيد، قال لي هي احسن. هذه فيها تخفيضات زوينة في مرجان كيف كتشوفوا، فيها الويفي، فيها شاهد، فيها نتفليكس، فيها يوتيوب، فيها جوجل، كل شيء فيها. صراحة عجبتني انا بزاف بزاف، فيها ميزات زوينين، فيها مهم جديد. انا عندي تلفازه دايرها في بيت النعاس ديالي، يعني الماركة الاولى سامسونج، ولكن الصراحة عجبتني هذه اكثر، هذه عجبتني اكثر اكثر. المهم هذه كتجي معاها هاد السيبوره ديالها ديال رجيلاتها، الا بغيتي تحطوها فوق الطابله ولا غير تكون زعما ما تكونش معلقه، انا علقتها. وهنا كيجي معاها الكتاب وال contrat ديالها télécommande، ومعاها الحجر كي كتشوفوا جوج حجرات والوريقات ديالها. وهنا راه يلاه شعلناها، يعني باقي هنا غير جربناها، هي اصلا راه جربوها لينا في مرجان، غير انا دابا هذه اصلا خديتها انا غير البنات، والبنات بغاو يشوفوها شاعله، يعني مبغاوش يتسناو حتى تمشي للبيت. المهم هنا هي كيف كتشوفوا الشاشة ديالها زوينة، المهم غزاله، انا عجبتني بزاف. هنا راه ركبتها ليهم، واخا هي فيها ال numérique، انا عندي هاد ال numérique ما بغيتش نخليه غير محطوط، خدمته. المهم كيف كتشوفوا هانتوما شنو فيها كلشي صراحة، اذاعات كاملين فيها. هنا ال télécommande، الميزة اللي عجبتني اكثر واكثر ان فيها داك الميكرو، يعني كتهضري اي حاجة بغيتيها كتهضري في ال télécommande، غير كتوركو على داك الميكرو ها هو غيبان في ال télécommande، كتوركو عليه كتنطقي شنو بغيتي كيعطيك. انا غادي نوريك دابا وغادي نشوفوه معايا. هانتوما هنا راه فيها، كانت هنا في شاهد، هذا اتجاه ديال الشاهد، كاين اليوتيوب، كاين كلشي فيها. انا غير وريتها لكم شاعله. المهم انا غادي نوريكم الصراحة انا كنت بغيت ناخذها للبنات، ولكن بناتي ما بغاوش يعطيوها لي، عجباتني. عندي مشكل يعني في التلفازه، الا بغيت مثلا ندخل اليوتيوب نروشيرشي على شي حاجة ما كيطلعش ليا، خاصني حتى نمشي نقرب حداها عاد نكتب. اللي عجبني فيها ان ال télécommande كتهضري فيها كيطلع لك شنو. كيف شفتوا هذا غادي نورك عليه وشوفوا في الجنب لتحت، راه هو لتحت، انا باقا ما حيدتش لهاديك التيكيته، راه هي جرب قول، كاتبين جرب قول، كتهضري كتسولي على اي حاجة كيطلع لك. انا هنا قلت غير اغاني شعبية، غادي يطلع لي شنو بغيت، اي حاجة بالفرنسي بالعربية اي حاجة. واللي زوين انه كتسوليها فين انت كتجاوبك، كتقولي لها حاله الطقس ديال اليوم كتجاوبك، كتقولي لها حاله الطقس ديال غدا كتجاوبك. هادشي اللي عجبني فيها. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وشكرا لكم والى فيديو اخر ان شاء الله.